السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم الأخوة والأخوات. وين وصلنا في في الحرب بين ملالي الفرس المجوس والغرب، أمريكا الكيان الأزرق، أو الحرب بين الشيطان الأكبر والشيطان الأصغر. وين وصلنا؟ طبعا أنا حاكي بفيديوهات وكاتب سابقا ومن سنوات طبعا بأنه لن وأنا لا زلت مصر إلى حد هذه اللحظة، لن يتم ضرب النظام الفارسي ملالي الفرس، لن يتم القضاء عليهم. ضربة هون، ضربة هناك، تمثيلية هون، مسرحية هناك، مسرحية، مضيق هرمز، مضيق جرمز، ما هذا كله ما ينفع. لما نشوف التوماهوك والكروز والبي 52 بدأت في طهران وقم كما حصل في بغداد 2003، حينها ممكن واحد يفكر انه معقول بدهم يغيرون النظام الإيراني. هلا يغيروا لك الواجهة الأولى، ممكن في هذا الحرس الثوري موجود والحرس الثوري يولد من الكذابين اللي يضحكون على الناس. هذول الأمريكان ما هم عرب حتى يطلق الرصاص على قدمه. هلا لو انه عربي مثلنا احنا بالدول العربية ممكن يحدث، لانه احنا عندنا حكمة وحنكة بالدول العربية، ما شاء الله علينا عندنا حكمة وحنكة ونظرة ثاقبة وبعيدة، فنطلق الرصاص على قدمينا. واحد يحطم حاله بنفسه، كما فعلنا بال2003 اطلقنا الرصاص على اقدامنا، وكما فعلنا بعدها، كما فعلنا ب82 تركنا حافظ الأسد يروح يقضي على منظمة التحرير بلبنان، كثير. وكما تركنا حافظ الأسد يفعل جرائمه ب82 أيضا بحماه. كلها إذا بدك ذكريات كثيرة، والله التواريخ ما عاد تحضرني، بس والأمور كثيرة الأمور. نحن نطلق الرصاص كعرب على أقدامنا ممكن، أما بدك الشيطان الأكبر اللي يدير هذا العالم كله يطلق الرصاص على قدميه، يحطم حاله، هاي وين صارت يابا؟ فلا تسمع أنه الأمريكي أو الشيطان الأكبر يخلص أو يقضي على الشيطان الأصغر بشكل نهائي. ممكن يرتب له الإعدادات شوية، ممكن يضبط له، ممكن حاولوا هاي المحاولة لإيقاع المشكلة بينهم وبين العرب، لأنه كانت كل ردود ملالي إيران على الدول العربية، يضربون الدول العربية. الكيان والشيطان الأكبر يضربون هناك، ضربنا أبو شهر، ضربنا مفاعل مدري منه، ضربنا، وكله كذب، ما في لا ضربه ولا في حكي فاضي، كله في حكي. وقضينا على الدفاعات الجوية نهائيا، لا شفنا الدفاعات الجوية قضى عليها ولا شيء، كله بالإعلام كذب، حرب إعلام. وين ترد إيران؟ على الكويت، على البحرين، على السعودية، على قطر، على الإمارات، حتى عمان وما أدراك ما عمان، على الأردن، على سوريا، صواريخ بتوقع. هاي هي ردود إيران. فكانت العملية ولا زالت هي إشعال الحرب كما حدث في الثمانينات بين العراق وملالي الفرس. كانت ولا زالت محاولة إشعال الحرب بين العرب للمرة الأولى في التاريخ. العرب يحسبونها مضبوط، ما بعرف يحسبوها لأنه هذول الفرس مو عرب، ما بعرف شو القصة. أتوقع لو أنه الفرس دولة عربية كان كلهم شاركوا مع الشيطان الأكبر ضدها كما فعلنا بال2003، لكن يبدو لأنهم فرس للمرة الأولى العرب صحيوا وعرفوا يفكروا، ما دخلوا بهاي الحرب ضد الفرس، لأنه يبدو الهدف تكشف الآن، يبدو الهدف هذا هو كان. للمرة الأولى صحيوا ووعيوا وتصرفوا بحكمة حقيقية هاي المرة. كل الحكمة والنظرة الثاقبة والكذب، الحكي السابق كله كذب، حكي إعلام تمجيد للحاكم. أما الآن للمرة الأولى العرب صارت فعلا عندهم حكمة.
وما اشتركوا بهاي الحرب يلي هي الهدف منها يبدو هذا هو. شفتوا هاي هسه على أساس الوساطة القطرية والباكستانية والمدري منه والوساطة، وهاي حكي يا عمي، حكي يا عمي. مين عم يقدم للشيطان الأكبر وللكيان خدمات كما قدمتها ملال الفرس؟ مين قدم خدمات للشيطان الأكبر وللكيان كما قدمه الفرس المجوس؟ تدمير فلسطين وتدمير لبنان وتدمير سوريا وتدمير العراق وتدمير اليمن، والأكثر من التدمير. ما احنا ما بنحكي على تدمير الحجر والبيوت والمنشآت، لا ما بنحكي هيك. تدمير الإنسان، ولك تدمير الإنسان تدمير ولك تجهيل. روح على العراق وشوف يا حرام، روح شوف العراق شلون. تتخيل انه جندي عراقي يمسك رجل فارسي ويبوس رجله ويغسل الميته ويشرب مي رجله؟ روح على لبنان، شوف بالجنوب، شوف الجهل، شوف تجهيل، لعب بعقول الناس، شيء مو طبيعي. فهذا هو المراد من الفرس. فتريد الغربي الشيطان الأكبر يجي يطلق الرصاص على رجليه، هو رجليه وهو ايديه الفارسي. فيابا لا حرب بينهم، وهاي المماحكات والحكي والضغط على الصين وعلى روسيا على أساس كله للتدمير هالمنطقة. ما ظل عندنا غير منطقة الخليج اللي لسه ما تدمرت، والمراد هو تدمير. وإلى مسرحية أخرى ندعوكم أو نستودعكم الله. تحياتي.